الحسين، هذه أصواتنا. أهلا وسهلا، أهلا علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربيت وارجل تالي ويتنيت وارجل تالي، ربيت وارجل تالي ويتنيت وارجل تالي. هاي امك يا جسام وتنادي بهالاحلام، ربيت وارجت تالي، انت ما تدري اشبيه لو عرباك، شوف الدنيا قبال وجهك بعينك، قبل ما تفطي شلون كنت وياك، قبل ما تفتح عينك بدنياك، اش مدريك سهرة ليالي وعليك سهرة ليالي، عالمهد روحي تحوم ولا ليلة شفت النوم، ربيت وارجل تالي، ربيت وارجل تالي. بالعلامة الكاملة. مبارك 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 لعلي قصي من عاصمة الوجع والسلام، من هنا من بغداد. كنت جميلا وكبغداد عصية أمام كل التحديات. شكرا لك، مبارك لك بالعلامة الكاملة. أنت الآن تختار. أخيرك بين الأستاذ الأسدي والحلفي والتمار وكذا الصافي. باقة ورد فاختر من بينها. الله شو أقول؟ أنا راح أختار أستاذ شيخ مثل تمار. أهلا وسهلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. إذا مبارك، حياك الله وموفق إن شاء الله، ونشوفك في المرحلة القادمة وأنت بأداء مبهر كذلك. اتفقنا؟ سيد رفعت على بركة الله تعالى. لا هنيئا هنيئا سيد رفعت، هنيئا للشيخ بهكذا سيد رفعت مؤثر على نفسه. أستاذ مالك مرتضى بسرعة قدم الورقة، رحم الله والديك لا يغير رأيه. خلصنا بعد، خلصنا احنا بعد. شيخ شو قصر؟ هاي اخر متسابق. نعم قصرت. اذا ما هو ما يقدر يمشي فانا والله. الله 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 احنا هم نروح لو نختم الله الله. اذا هذه لوحات الوجدان الحسيني. هكذا الحسين يتجلى في هكذا صور هي شاهدة على معاناة أهل البيت في ملحمة عاشوراء هناك.